حق التعلم للاجئين السوريين وغيرهم من الأشخاص تحت حالة الحماية المؤقتة. هذا الفيديو سيشرح حقك في التعلم كلاجئ سوري في تركيا. عند إكمالك عملية التسجيل للحصول على حالة الحماية المؤقتة، وعند حصولك على بطاقة الحماية المؤقتة الشخصية، السوريون لديهم الحق في الحصول على تعليم أساسي، ثانوي، وتعليم عالي، بالإضافة لدروس لغة تركية ودورات تدريب مهنية ضمن شروط محددة. لمقدم بعد للحصول على حالة الحماية المؤقتة، ما هي حقوقي في التعلم؟ الأشخاص البالغون عليهم أن يكملوا عملية تسجيلهم لحالة الحماية المؤقتة حتى يمكنهم الحصول على فرص التعليم في تركيا. إذا كان لديكم أطفال وفقا للقانون، هؤلاء الأطفال لديهم الحق في التعليم في تركيا، ولكن إذا لم تقدموا بعد للحصول على حالة الحماية المؤقتة في تركيا، يحق لأطفالكم الدراسة في المدارس الرسمية فقط كطلاب زائرين. التسجيل المبكر لا يضمن الحقوق الكاملة في التعليم. التسجيل الكامل وحده هو الذي يضمن هذه الحقوق. عند التسجيل للحصول على حالة الحماية المؤقتة، يمكنكم طلب تسريع العملية عن طريق إبلاغ السلطات عن رغبة أطفالكم بإكمال تعليمهم في تركيا. كيف يمكنني تسجيل أطفالي في المدرسة؟ إجراءات الالتحاق في المدرسة توضع من قبل لجنة تعمل تحت إشراف الإدارات التعليمية المحلية في كل محافظة. بشكل عام، يجب عليكم تقديم أي شهادات أو وثائق تظهر المستوى الدراسي الذي وصلتم إليه. إذا لم يكن لديكم أي من هذه الوثائق، مديرية التعليم المحلية وفي بعض المحافظات لجنة مديرية التعليم تجري امتحانات تحديد المستوى. بعد هذه الامتحانات سيوضع طفلكم بالصف الملائم له أو لها. هل يمكنني الالتحاق بالجامعة؟ الطلاب الذين أكملوا تعليمهم الأساسي والثانوي في المدارس الرسمية في تركيا يحق لهم الالتحاق بالجامعات بعد خضوعهم لامتحانات الطلاب الأجانب. الطلاب الذين تخرجوا من معاهد من سوريا أو الذين أكملوا تعليمهم في مراكز تعليمية مؤقتة يمكنهم أيضا الالتحاق بالجامعة، ولكن يتوجب على هؤلاء الأشخاص إجراء امتحان المدرسة الثانوية أو امتحان المعادلة لمراكز التعليم المؤقتة. كيف يمكنني تعلم اللغة التركية؟ جميع الأطفال والأشخاص اليافعين والبالغين الراغبين في تعلم اللغة التركية يمكنهم زيارة مراكز التعليم الرسمية. هذه المراكز تؤمن صفوف لغة مجانية. للتسجيل في هذه الصفوف يتوجب عليكم إبراز بطاقة الحماية المؤقتة. كيف يمكنني إيجاد فرص تدريب مهني؟ يمكنكم إيجاد مراكز تعليم عامة لديها فرص تعليم مهني. دورات التعليم المهني هذه مجانية. منظمة العمل التركية إشكور توفر أيضا دورات تعليم مهنية. يمكنكم زيارة مكاتب منظمة العمل للسؤال عن توافر هذه الدورات في المدن المسجلون فيها. تذكروا أنه يتوجب عليكم أن يكون معكم بطاقة الحماية المؤقتة للتسجيل في هذه الدورات. لدي المزيد من الأسئلة. ماذا أفعل؟ لمزيد من المعلومات حول الحماية المؤقتة يرجى زيارة الموقع الإلكتروني لمركز حقوق اللاجئين تركيا RRT. إذا كان لديك أي أسئلة تتعلق بحقوقك والتزاماتك كأجنبي يبحث عن الحماية في تركيا، يمكنك الاتصال بمركز حقوق اللاجئين تركيا RRT. يمكنك أيضا زيارة مكتبنا شخصيا أو الاتصال بنا خلال ساعات العمل كل أيام الأسبوع من الساعة 10 صباحا حتى الساعة 5 مساء. RRT هي منظمة تركية مستقلة عن الحكومة التركية وغير تابعة لمفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين UNHCR.